بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، معالي السيد عادل بن عبد الرحمن العسومي رئيس البرلمان العربي، معالي السادة النواب والسيدات أعضاء البرلمان العربي، السيد الأمين العام المحترم، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية أتوجه بالشكر بجزيل الشكر أصالة عن نفسي وعن أعضاء الشعب البرلمانية المغربية، ونيابة عن جميع أعضاء مجلس النواب ومجلس المستشارين بالمملكة المغربية الشريفة، للإخوة الأشقاء والأخوات الشقيقات أعضاء البرلمان العربي على حجم التضامن الذي حظيت به ولا زالت تحظى به أيضا المملكة المغربية في المنعطف الذي اتخذته الأزمة السياسية الثنائية التي تعرفها حاليا مع مملكة إسبانيا، والتي أرادت هذه الأخيرة صرف النظر عنها وتغليط الرأي العام الأوروبي والدولي بخصوص أسبابها الحقيقية، وذلك عبر توظيف قضية الهجرة غير المشروعة بالمملكة المغربية في جدول أعمال جلسات البرلمان الأوروبي. وإذ يثمن البرلمان المغربي تخصيص هذه الجلسة الطارئة لمناقشة هذه القضية، كما يثمن ويشيد بما سبقها من بيانات رسمية للبرلمان العربي، والتي أدان فيها إقحام البرلمان الأوروبي في أزمة يمكن حلها بالحوار الثنائي المباشر. لا يعتبر انعقاد مثل هذه الجلسات في مثل هذه الأحداث شكلاً من أشكال التعاون والتنسيق بين البرلمانات العربية، بما يرسخ ويعزز قيم العمل العربي المشترك ويخدم مصالح الشعوب العربية ويصون الأمن والسلم الإقليميين والدوليين. معالي السيد رئيس البرلمان العربي، السيدات والسادة أعضاء البرلمان، إن الأزمة الثنائية بين المملكة المغربية وإسبانيا، والتي نرجو أن تكون عابرة ومؤقتة، لا تزال أسبابها قائمة، والتي تحمل المملكة المغربية مسؤولية قدح شرارتها لإسبانيا. وكما يعلم جميع أعضاء البرلمان العربي الموقرون أن قضية الهجرة غير المشروعة التي أثارتها إسبانيا أمام البرلمان الأوروبي هي قضية عالمية، كما أن الإنجازات التي حققها المغرب في هذا الملف جعلت منه شريكاً موثوقاً للاتحاد الأوروبي، بل وأشادت المفوضية الأوروبية والدائرة الأوروبية للشؤون الخارجية منذ أيام فقط بالقرارات التي اتخذتها السلطات المغربية لإعادة القاصرين غير المصحوبين، وبالدور المحوري الذي يطلع به المغرب في مجال محاربة الهجرة. معالي السيد رئيس برلمان العربي، الإخوة والأخوات أعضاء البرلمان العربي، أثبتت الأزمات الإقليمية والدولية لدى جميع الفاعلين والملاحظين حكمة الدبلوماسية المغربية بقيادة جلالة الملك محمد السادس نصره الله، وسعيها الدائم لحل المشاكل بدل خلقها. وإننا اليوم في هذه الجلسة لسنا بصدد تبادل الاتهامات مع البرلمان الأوروبي، كما أننا لا نجتمع اليوم في هذه الجلسة العادلة بهذه المؤسسة المهيبة للترويج لباطل كما فعل النواب الإسبان أمام البرلمان الأوروبي، وإنما نحن هنا اليوم بصفتنا أعضاء بالبرلمان العربي لتذكير النواب الأوروبيين الذين تم التغرير بهم وتضليلهم أن المؤسسات البرلمانية الدولية كالبرلمان الأوروبي لا يجب أن تكون في أي حال من الأحوال أداة سياسية لتضليل الرأي العام وصرف نظره وانتباهه عن حقيقة المشكلات. كما نذكر البرلمان الأوروبي أن المغرب لطالما كان شريكاً أمنياً كبيراً للاتحاد الأوروبي ومثالاً يحتذى به في مجالات مكافحة الإرهاب والهجرة السرية وتهريب المخدرات، تربطه روافد الثقافة المتوسطة بدول شمال البحر الأبيض المتوسط، ويحكمنا جميعا التاريخ والمصير المشترك. كما نلفت انتباه النواب الأوروبيين المغرر بهم إلى أن أي وكالة لحد الآن، سواء تابعة للأمم المتحدة، اليونيسف، المنظمة الدولية للهجرة، أو المفوضية السامية لحقوق الإنسان،
أو أي مقرر مستقل لم يشر إلى أي انتهاك للالتزامات الدولية للمغرب في مجال مكافحة الهجرة، داعين إياهم في نفس الوقت لمراجعة الوضعية القانونية لمدينتي سبتة ومليليا اللتان تعدان من خالص التراب الوطني. ومن جهة أخرى ننوه من هذا المنبر بمواقف العديد من أعضاء البرلمان الأوروبي من أطياف سياسية وجنسيات مختلفة الذين رفضوا الانخراط في هذه المقاربة التضليلية الصدامية والتي يستحيل أن تعبر عن إرادة الناخب الأوروبي. وفي الختام، وكما يعلم جميع أشقائنا وشقيقاتنا الحاضرين معنا اليوم، نؤكد أنه لا سبيل لتحقيق الوحدة العربية المنشودة منذ ردح طويل من الزمن ما دامت الوحدة الترابية للدول العربية مهددة، وأن تحقيق الأمن الداخلي للدول وضمان وحدتها الترابية هو في صميمه شرط أساسي لتعزيز العمل العربي المشترك في جميع المجالات. كما نؤكد أن أي دعوة للتفرقة والانفصال والتفكك في أي دولة من العالم العربي لا يضرب روح أهداف جامعة الدول العربية والبرلمان العربي المتمثلة أساساً في ترسيخ الأمن والسلم في المنطقة العربية وتحقيق التكامل الاقتصادي والتكافل الاجتماعي والتنمية المستدامة وصولاً إلى تحقيق الوحدة العربية. ختاماً، أجدد الشكر على التضامن الكبير من طرف أعضاء البرلمان العربي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.